Bonjour les amis, dans cette vidéo, nous allons parler du verbe être au présent de l'indicatif. Pour les gens qui veulent apprendre la langue française, le verbe être est considéré comme une brique de base. En effet, c'est un verbe très important dans l'apprentissage de la langue française. بمعنى في اللغة الفرنسية le verbe être هو مهم لواحد الدرجة كبيرة لأنه كيتعتبر من الدروس الأساسية في اللغة الفرنسية. إلا عرفتي لو فيرب إتر وفهمتيه مزيان وعرفتي توظفو غيسهل عليك بزاف تاع الحوايج في اللغة الفرنسية، حيت في معظم الجمل كنوجدو لو فيرب إتر. علاش؟ حيت هو كيتعتبر من لي زوكسيليير، من الأفعال المساعدة. هادشي علاش انت غتصادف لو فيرب إتر في بزاف تاع الحوايج. باختصار باش بلا ما نطولو نعرفو دابا لو فيرب إتر اشنو كيعني لو فيرب إتر. لو فيرب إتر الأغلبية كيعتبروه فعل الكينونة أو الكونية. إلا جينا بغينا نعرفوا المعنى ديال هذه الكلمة صعيب لواحد الدرجة لأنك إلا بديتي كتشرح ما غتبقاش تفهم. هادشي علاش هاد الكلمة هادي بالضبط غنخلوها ولا غنخلو الفهم ديالها غيبان مع لي زيكزامبل. ثاني استعمال ليه هو في الوصف، كيتستعمل في الوصف كيوصف لينا الحالة، وكيف ما قلنا هو من لي زوكسيليير يعني كيستعمل في الكونجيكاسيون بزاف. بلا ما نطول عليكم بداو نعرفوا لو فيرب إتر. جو سوي بالعربية أنا أكون. المهم اللي كنبغيو نعبروا عليه في الكتابة جو سوي ولا أنا أكون بجوج كنلخصوهم في أنا. باش نفهموا الفكرة غناخدو اكزامبل. جو سوي اون فاكونس، انا في عطلة. كيف ما كنشوفوا جو سوي عوضناها بأنا في اللغة العربية، يعني اي واحد من يلا كيبغي يبدا يفهم كيخصو كل كلمة يحط لها الترجمة ديالها. مي لا، بمعنى غناخد في الفكر ديالي جو سوي هي أنا أكون، ولكن في التعبير في الكتابة جو سوي كاملة كتعني أنا. ناخذ اكزامبل آخر باش نفهم. جو سوي ان غارسون، أنا ولد. كيف ما قلنا جو سوي كاملة كتعني أنا في الكتابة، ولكن في الفكر ديالي راه هي أنا أكون ولد. من هنا غنعرفوا المعنى ديال الكينونة. جو سوي ان غارسون، أنا أكون ولد، يعني أنا راني ولد، يعني في الكيان راني ولد. هذا هو المعنى ديال الكينونة. كخلاصة من هنا صافي غنتعودوا على جو سوي الترجمة ديالها هي أنا. ما نحاولش نقلب ولا نقول أنا جو سوي. جو هو برونون بيرسونيل غندير أنا. سوي عند خاصني نعرف لو فيرب إتر نحطو. صافي من هنا غناخدو فكرة وحدة، جو سوي هي أنا. tu es أنت تكون. اللي غنبغيو نعبروا عليها في الكتابة غتصبح أنت. exemple tu es en vacances، أنت في عطلة. كيف ما قلنا tu es كتصبح أنت. ناخدو exemple آخر باش نفهمو مزيان. tu es poli، أنت مهذب. هنا لو فيرب إتر جا كيلعب الدور ديال الوصف، كيوصف لينا بأن هذا الشخص هذا مهذب. tu es أنت تكونين. في التعبير غتصبح أنت. exemple tu es en vacances، أنت في عطلة. un autre exemple tu es une fille، أنت فتاة. كيف ما قلنا tu es كتعوضها أنت. elle هو يكون. في الكتابة غتصبح هو. exemple elle est en vacances، هو
في عطلة كيف ما قلنا إلي كتعوضها هو. أنا بار إكزومبل إلي كونطون، هنا لو فيرب إتر جانا كيلعب دور الوصف، هو سعيد. كيف ما كنلاحظوا إلي كتعوضها هو. آلي آلي هي تكون، في الكتابة غتصبح هي. إكزومبل إلي أون فاكونس، هي في عطلة. كيف ما كنلاحظوا إلي كتعوضها هي. أنوتر إكزومبل إلي جونتي، هي لطيفة. nous sommes نحن نكون، في الكتابة كتصبح نحن. example nous sommes en vacances، نحن في عطلة. autre exemple nous sommes des filles، نحن فتيات. vous êtes أنتم تكونوا، في الكتابة غتصبح أنتم. example vous êtes en vacances، أنتم في عطلة. كيف ما كنلاحظوا vous êtes كتصبح أنتم، vous êtes là أنتم هنا. ils sont هم يكونوا، في الكتابة غتصبح هم. example ils sont en vacances، هم في عطلة. un autre exemple ils sont en colère، هم غاضبون. elles sont هن يكن، في الكتابة غتصبح هن. example elles sont en vacances، هن في عطلة. un autre exemple elles sont des filles، هن فتيات. نفس الفكرة كتبقى تعاود. En résumé, le verbe être au présent de l'indicatif. Singulier, je suis, tu es, il est, elle est. Au pluriel, nous sommes, vous êtes, ils sont, elles sont. هذا هو le verbe être. إلا بغيتي تمشي مزيان في اللغة الفرنسية خاصك أول حاجة تبدأ بها هي تحفظ le verbe être au présent de l'indicatif. Et merci pour votre attention. Bonjour. Dans cette vidéo, on va parler sur un verbe très important, c'est le verbe avoir au présent de l'indicatif. Pour les gens qui veulent apprendre la langue française, le verbe avoir est considéré comme une leçon de base. Dans la vidéo, غنعرفوا le verbe avoir au présent de l'indicatif. غنعرفوا علاش هو سميناه le verbe avoir. ونعرفوا كذلك الاستعمالات ديال لو فيرب افوار، ونعرفوا التصريف ديال لو فيرب افوار او بريزون دو لانديكاتيف. اول حاجه غنعرفوا على لو فيرب افوار هو انه كتعتبر فعل الملكيه، كنستعملو ملي كنبغي نبين انني كنمتلك شي حاجه. بحال مثلا بغيت نقول لدي سياره، غنقول جي اون فواتور. وثاني حاجه ديال الاستعمال ديال لو فيرب افوار هو كيتعتبر من لي زوكسيليير،
كتعتبر من الأفعال المساعدة. هادشي علاش ضروري خاصنا نعرفوا لو فيرب افوار بطريقة صحيحة، حيت إلا عرفنا لو فيرب افوار بطريقة صحيحة غتسهل علينا أول حاجة لا كونجيكيزون دي فيرب في لي طون كومبوزي، وثاني حاجة غنعرفوا كذلك إمتى نستعملوه ونوظفوه بالطريقة الصحيحة. جي في اللغة العربية كتعني أنا عندي أو أنا أمتلك. في التعبير كتصبح أنا عندي. كيف ما قلنا لو فيرب افوار جي هي البرونون بيرسونيل كتعني أنا، و إي كتعني عندي، يعني لو فيرب كامل جي كاملة كتعني أنا عندي. ناخذ دابا إكزومبل باش نفهمو. إكزومبل دونك إكزومبل j'ai une voiture. j'ai une voiture كتعني باللغة العربية أنا عندي سيارة. كيف ما كنلاحظوا لو فيرب avoir j'ai كاملة كتعني أنا عندي، je كتعني أنا، و إي كتعني عندي، voiture هي سيارة. un autre exemple j'ai un stylo. كيف ما كنلاحظوا j'ai كاملة كتعني أنا عندي، جو كتعني أنا، أي كتعني عندي، ان ستيلو قلم. دابا عرفنا لو فيرب افوار مع لو برونون بيرسونيل جو. دابا غنعرفو لو فيرب افوار مع لو برونون بيرسونيل tu. tu كتعني باللغة العربية أنت عندك. أنت عندك. في التعبير كتصبح أنت عندك، يعني tu كاملة كتعني أنت عندك. ناخذ إكزامبل tu as une voiture. tu as une voiture أنت عندك سيارة. أنت عندك سيارة. كيف ما كنلاحظوا tu كتعني أنت، و a كتعني عندك، voiture سيارة. tu as un chien. tu as un chien أنت عندك كلب. أنت عندك كلب. هذا كيف ما كنلاحظوا أن لي دو إكزامبل tu كتعني أنت، a كتعني عندك، كيبقى لو مو فواتور سيارة، شين كلب. وكيف ما كنعرفوا tu كتعني أنت و أنت. دابا غنديرو tu اللي كتعني أنت. tu as أنت عندك. أنت عندك. في التعبير كتصبح أنت عندك. tu as كاملة كتعني أنت عندك. Exemple tu as une voiture. tu as une voiture أنت عندك سيارة. كيف ما قلنا tu كتجي مع أنت و أنت. Un autre exemple tu as un chat. tu as un chat أنت عندك قط. أنت عندك قط. كيف ما كنلاحظوا tu كتعني أنت، a عندك، قط ان شا. علاش ما قلناش عندك قطة؟ حيت عندنا ان شا. كون بغينا نقولوا قطة غنقولوا اون شات. دابا غنعرفوا troisième pronom personnel du singulier il. elle. elle كتعني بالعربية هو عنده. هو عنده. ناخذ ان اكزومبل elle a une voiture. elle a une voiture هو عنده سيارة. هو عنده سيارة. كيف ما لاحظنا il كتعني هو، a كتعني عنده، سيارة voiture. Un autre exemple elle a un téléphone. elle a un téléphone هو عنده هاتف. هو عنده هاتف. دابا غنعرفو le troisième pronom personnel du singulier elle. elle. elle هي عندها. هي عندها. في التعبير كتصبح هي عندها. ناخذ un exemple elle a une voiture. elle a une voiture هي
عندها سيارة. هي عندها سيارة. كيف ما كنلاحظوا elle كتعني هي، a كتعني عندها. Un autre exemple, elle a une maison. Elle a une maison. هي عندها منزل. هي عندها منزل. بعد ما عرفنا elle دابا غنعرفوا le premier pronom personnel du pluriel. nous. nous avons. nous avons كتعني باللغة العربية نحن عندنا. نحن عندنا. ناخذ exemple. nous avons une voiture. nous avons une voiture. باللغة العربية نحن عندنا سيارة. نحن عندنا سيارة. كيف ما كنلاحظوا nous كتعني نحن، avons عندنا. Un autre exemple. nous avons des voitures. nous avons des voitures. نحن عندنا سيارات. نحن عندنا سيارات. درت هاد لي دوز اكزومبل درت الاختلاف غير بسيارة وسيارات باش تعرفوا واخا كنديروا nous avons وكتكون une voiture يعني نحن كاملين عندنا سيارة واحدة، أما nous avons des voitures يعني حنا كاملين عندنا سيارات بزاف. بعد ما عرفنا nous دابا نعرفوا vous. Le deuxième pronom personnel du pluriel. vous avez. vous avez. اللغة العربية كتعني أنتم عندكم. أنتم عندكم. في الكتابة كتصبح أنتم عندكم. Un exemple. vous avez une voiture. vous avez une voiture. أنتم عندكم سيارة. أنتم عندكم سيارة. كيف ما كنلاحظوا vous كتعني أنتم، avez عندكم. Un autre exemple. vous avez un stylo. vous avez un stylo. أنتم عندكم قلم. أنتم عندكم قلم. كنلاحظوا بأن vous كتعني أنتم، avez عندكم، ستيلو قلم. دابا غنعرفوا il avec s. ils ont. ils ont كنديروا لا ليزون كتعني باللغة العربية هم عندهم. هم عندهم. في الكتابة كتصبح ils ont كاملة كتعني هم عندهم. Un exemple. ils ont une voiture. ils ont une voiture. هم عندهم سيارة. هم عندهم سيارة. il avec s كتعني هم. on كتعني عندهم سيارة voiture. Un autre exemple. ils ont une vache. ils ont une vache. كيف ما كنلاحظوا أن il avec s كتستعمل مع الماسكولين يعني مع المذكر. ils ont une vache كتعني هم عندهم بقرة. دابا غنعرفوا elle avec s اللي كتستعمل مع الفيمينا مع المؤنث. elles ont. elles ont هن عندهن. باللغة العربية هن عندهن. exemple. elles ont une voiture. elles ont une voiture كتعني هن عندهن سيارة. كيف ما كنعرفوا elle avec s الفيمينا كتعني هن و on كتعني عندهن. Un autre exemple. elles ont un cheval. elles ont un cheval. بالعربية elles ont un cheval باللغة العربية كتعني هن عندهن حصان. هن عندهن حصان. كيف ما كنلاحظوا elle avec s الفيمينا كتعني هن، on عندهن، un cheval حصان. Enfin, le verbe avoir au présent de l'indicatif. Singulier j'ai كتعني عندي أو أنا أمتلك. tu as. tu كنستعملوها مع أنت وأنت، يا إما غنقولوا أنت عندك ولا أنت تمتلك أو أنت عندك أو أنت
تمتلكين، حيت تي كنستعملوها مع المذكر والمؤنث المفرد. إلى كتعني هو عنده أو هو يمتلك. آلة كتعني هي عندها أو هي تمتلك. nous avons نحن عندنا أو نحن نمتلك. vous avez أنتم عندكم أو أنتم تمتلكون. ils ont ils avec s كتعني هم عندهم أو هم يمتلكون. elles ont المؤنث كتعني هن عندهن أو هن يمتلكن.